Salam alaikum, كيدايرين لاباس عليكم. J'espère que vous allez bien quand vous voyez cette vidéo. Alors la vidéo ديال اليوم ان شاء الله va être une courte vidéo على la biographie ديال l'écrivain ديال كانديد او l'optimisme كيف ما كنعرفوا كاملين. l'écrivain هو فولتير اولا فرانسوا ماري اغوي الملقب بفولتير. اليوم غنشوفوا معلومات اللي مهمين على هذا الكاتب واللي تقدر الى طرحت لكم اون كاستيون كون كوا تعطيو اون ديفينيسيون على الكاتب تلقاو شي حاجه شي معلومات اللي تقدروا تقولوهم. المهم معلومات قليله ما كثيراش بزاف، حاولوا ما امكن تعطيو المختصر المفيد والامور اللي هما مهتمين بها. ما تعطيوش بزاف المعلومات بحال فين تربى، شكون والديه، شنو كانوا كيديروا، شنو قرا. عطيو غير باش هو معروف وامتى تزاد وامتى مات واش من مدينه وبعض هادو بعض لي زوفر اولا المهم لي زوفر مشات لي الكلمه اللي في بالي بعض المؤلفات اللي خدم اولا اللي نشرها في الحياه ديالو. المهم Voltaire naît à Paris en 1694 sous le nom de François-Marie Arouet. C'est un poète, écrivain, dramaturge, historien et philosophe français. Il est connu par la philosophie des Lumières au XVIIIe siècle. Point. Auteur des lettres philosophiques et de Candide ou l'optimisme. C'est aussi un grand humaniste qui s'est battu toute sa vie contre le fanatisme religieux et la liberté d'opinion. Parmi ses œuvres, on trouve Dictionnaire philosophique, Oedipe, La princesse de Babylone et d'autres œuvres. Alors, Voltaire تزاد في فرنسا 1694 sous le nom de François-Marie Arouet. يعني فرانسوا ماري أغوي هو لو نون ديال الكاتب الحقيقي، اما فولتير هو فقط لقب ملقب بفولتير. نقدروا نقولوا فولتير، نقدروا نقولوا فرانسوا ماري أغوي، هو معروف بزاف بفولتير. تزاد في 1694 في باريس. C'est un poète، هو شاعر، écrivain، كاتب، dramaturge كيكتب دراما، historien كيكتب les histoires et philosophe français، هو فيلسوف فرنسي. Il est connu par la philosophie des Lumières، هو معروف بزاف بالفلسفة، فلسفة الأنوار، حيث كان هو في عصر الأنوار au XVIIIe siècle في القرن الثامن عشر. Auteur des lettres philosophiques، هو الكاتب ديال مؤلف ديال lettres philosophiques رسائل فلسفية et de Candide ou l'optimisme. بيان ايفيدامون هذا هو لافغ اللي عندنا به الغرض، يعني هو الكاتب ديال كتب لتر فيلوزوفيك وكتب كونديد او لوبتيميزم. هادو من بين الحوايج اللي معروف بهم هو بزاف سورتو كونديد او لوبتيميزم. سي اوسي ان غران هومانيست، هو كذلك من بين لي هومانيست، يعني معروف بالانسانيه ديالو. كاينين بزاف ديال لي كورون ليتيرير غادي تعرفوا عليهم ان شاء الله الا درتو ديبارتمون فرونسي مثلا في الجامعه، ولا ما درتوهاش تقدروا كذلك تعرفوا عليهم سوغ انترنت. كاينين بزاف ديال لي كورون ليتيرير من بينهم لومانيست، لومانيزم، لو رياليزم، لو سوررياليزم، لو رومانتيزم. كاينين بزاف. هو كان من لي هومانيست qui s'est battu toute sa vie contre le fanatisme religieux. هو كان ضد الفاناتيزم religieux et la liberté d'opinion ou الحرية الرأي. Parmi ses œuvres, on trouve من بين عاوتاني ديجا حنا عطينا deux œuvres، ومن بين لي زوفر اللي هو خدم بزاف ديال لي زوفر بطبيعة الحال. من بينهم كنذكروا Dictionnaire philosophique، Oedipe et La princesse de Babylone. وعندنا بزاف تقدروا انكم تبحثوا وتاخذوا لي زوفر اللي نتوما تجيوكم ساهلين انكم تحفظوهم وتعقلوا عليهم. هذه كانت une courte vidéo على la biographie ديال فولتير ou bien ديال فرانسوا ماري أغوي. المهم جيسبر انكم تستافدوا من المعلومات وتسجلوهم عندكم الا كنتو مهتمين بطبيعة الحال. n'oubliez pas de vous abonner في المشين وفعلوا الجرس الا كنتو مازالين جداد وتابوناو
وغادي نخلي لكم اوسي الانستغرام ديالي هنايا بور بلوس دو كونتاكت. الا عندكم شي حاجه ولا شي سؤال ولا اي حاجه خليوها ليا توجور في لي كومونتير. تهلاو فراسكم حتى لون بروشين فيديو. السلام عليكم.